Donc bonjour tout le monde. Donc cette vidéo inchallah غيكون كيهضر على لو موديول ديال الكريستالوغرافي ولا الكريستالوشيمياء. Donc pour SMC S4 et pour SMP S4. Donc inchallah في هذه الحصه هذه غنشوفوا l'élément اللي هو الكريستالوغرافي. دونك غنهضروا على الكريستالوغرافي ونشوفوا فيهم اهم حاجه اللي هما لا بارتي نيميرو 1 اللي هي لي نوسيون دو باز. دونك غنهضروا على لا كريستالوغرافي. دونك لا كريستالوغرافي دونك هذا الموديول ديال الكريستالوغرافي والكريستالوشيمي فيه جوج ديال لي زيليمون. ليليمون الاولاني غيكون هو الكريستالوغرافي والليمون الثاني هو الكريستالوشيمي. دونك قبل ما تقرا لا كريستالوشيمي خاصك ضروري تقرا لا كريستالوغرافي حيت هي النوسيون دو باز ديال هذا الموديول كامل. دونك ان شاء الله في هذه الحصه ان شاء الله غنشوفوا لي نوسيون سور لا ماي. دونك لي نوسيون دو ماي. دونك قبل ما نشوفوا هاد قبل ما ندخلوا لهاد لي نوسيون دو ماي خصنا اول حاجه نشوفوا المفهوم ديال شنو هو ان ريزو اللي هو غيكونوا فيه جوج الانواع اللي هو 2 دي و 3 دي. شنو هو المفهوم ديال نو، المفهوم ديال رونجي، لي بلون اش كال. تما نشوفوا شنو هو المفهوم ديال هاد لي بلون اش كال. ابخي نشوفوا المفهوم ديال الموتيف. من بعد الموتيف غنشوفوا شنو هو ان كريستال، ومن الكريستال غنشوف المفهوم ديال الماي. وين فوا نشوف المفهوم ديال الماي غنشوفوا واحد الحاجه اللي هي مهمه اللي كتسمى لو نومبر داتوم بار مايل. واخر حاجه ان شاء الله غنشوفوها هي لا دي اش كاي اللي كنرمزوا ليها كنسميوها لا ديستانس انتيريتيكولار. دونك هذا الفيديو هذا غنشوفوا فيه هاد الحوايج هادو اللي هما لي نوسيون دو باز واللي هما اهم حاجه خصنا نكونوا شادين كايتيديون باش نمشيو في هذا الموديل مزيان. دونك نبداو باول حاجه اللي هو شنو هو ان ريزو. دونك نديرو المفهوم ديال الريزو. ونحطوا ليه واحد ديفينيسيون حيت مثلا في ليغراما ولا في تي دي ولا في هذا يقدر يعطيكم مثلا شنو عطيني لا ديفينيسيون ديال شنو هو ان ريزو. دونك سي سامبل غنقول ليه المفهوم ديال الريزو. دونك سي ان arrangement régulier ou bien périodique d'atomes d'ions ou bien des molécules retenues par des forces représentation schématique d'un réseau اللي هو يكون سواء بديمونسيون ou bien 3 dimensions. Donc par définition شنو هو un réseau؟ c'est un arrangement donc c'est un arrangement régulier. ملي كنقول régulier فيه واحد فيكتور دو باز اللي هو x y z اللي كنجبدو منه لي بارامتر اللي هما a و b و c و لي زونغل اللي هما الفا و بيتا و غاما هما اللي خلوه يكون régulier. دونك غنقولو régulier ou bien périodique et périodique كيتعاود à chaque période. دونك شكون هما هادو اللي كيبداو يتعاودوا؟ هادو اللي كيتعاودوا هما لي زاتوم، حيت هاد الموديل كيهضر على الكريستال الكريستالوغرافي او بيان الكريستالوشيمي غيكونوا فيه دي زاتوم ولا دي يون ولا دي موليكول هما اللي غيبقاو يتعاودوا ليا في هاد الريزو اللي هو ريغوليير او بيان بيريوديك. دونك سي ان arrangement régulier et périodique d'atomes ou bien d'ions ou bien molécules Donc, هذه لا ديفينيسيون ديالو.
دونك ملي كنقول ارونجمون ريغوليير يعني قلنا فيه واحد فيكتور دو باز. دونك لو فيكتور دو باز ديال الغيزو غيكون على هذا الشكل هذا. دونك يكون عندي اكس y زد. دونك لاكس اكس لاكس y لاكس زد اللي كيكون غادي مع اكس هو واحد لو بارامتر يعني اللي عنده واحد المتجه اللي هو لو بارامتر ا، اللي كيكون غادي مع y هو لو بارامتر بي، واللي كيكون غادي مع زد هو لو بارامتر سي. دونك دابا نشوفوا لي زونغل اللي كاينين في هذاك الفيكتور دو باز. دونك لونغل اللي كتكون ما بين اكس y يعني ما بين ا و بي هي لونغل غاما. لونغل اللي كتكون ما بين y و z يعني بي و سي هي لونغل الفا. ولونغل اللي كتكون ما بين x و z يعني ا و سي هي لونغل بيتا. دونك يعني ملي نقول غازو سواء يكون عندي دو ديمونسيون سواء 3 ديمونسيون راه يكونوا فيه هاد فيكتور دو باز. هاد فيكتور دو باز هو اللي غيخليه يكون ريغوليير و بيان بيريوديك. وهاد فيكتور دو باز فيه دي بارامتر اللي كيتسماو ا و بي و سي، وهاد لي بارامتر يقدروا يكونوا ايغال يعني ايغو يعني يكونوا كيتساواو ولا يكونوا ديفيرون ولا يكون هذا ا و بي ايغال و سي ديفيرون. دونك داكشي غنشوفوه في لي سيستيم كريستالان ولا اللي غيكونوا عندنا في الاخر اللي غنستنتجو. دونك هذا بالنسبه للغاز. دونك باغ اكزومبل عندي واحد الغازو اللي هو غيكون عندي دو ديمونسيون. ملي كنقول دو ديمونسيون يعني سواء يكون عندي سولون لاكس اكس y، سواء يكون عندي سولون لاكس اكس زد، سواء يكون عندي سولون لاكس y زد. دونك الا قلتي اكس y يعني سولون بارامتر دوما شنو هما اللي هو الا والبي، وإلا قلتي اكس زد يعني لو بارامتر ا سي، وإلا قلنا y زد يعني لو بارامتر اللي غيكون عندنا هو بي سي. باغ اكزومبل ان ريزو اللي هو دو ديمونسيون سولون لاكس اكس y يعني سولون لو بارامتر ا بي، نرسموه هنايا مثلا. باغ اكزومبل ها هو اكس ها هو y. دونك هذا هو الغازو، هو اللي كيتسمى ستان ارونجمون ريغوليير.